الدبزة راح تبدا وثلاثة راح يتضاربوا، بوجيتا contre بوذنين والفرطاس. في رايكم شكون راح يربح من هذا الثلاث بغولة؟ واش نديرو يا بوذنين؟ انا قريب نموت. شكون جا؟ اي بوجيتا، واش راك دير له؟ ماشي قلت لك روح تغسل الحوايج. نسيت. ماشي قلت لك روح تغسل الحوايج، اروح له نشبعك مخبط. على ما درت واش قلت لك يا وجه الدوارة، اروح لا تذوق عذابي. ها قلنا البطاطا، قلنا الدلاع، قلنا الدلاع، قلت البطاطا. جا بابا. انت déjà شكونك؟ او انت يا شكونك انت؟ واش راك دير له؟ انا بوفتيكو، انا هو اللي راح يسبريميك. ها راك منيتك راح تسبريميني. اذا ما على بالكش هذه، انا اقوى واحد في هذا الكوكب. قوة توصل تاعي توصل هكذا هكذا القوة تاعي. انت راك مسخر بيا يا وجه البنانة. بوفتيكا، انا كي كنت صغير كنت نلعب مع فريزا بوبجي، ومن بعد خلاني نموت وما سلكنيش. حالك خليته يموت. وريلو بلي انت fort وانتقم له ليا، وريلو بلي انت fort من جريندايزر، وريلو بلي بوفتيكا يعرف يلعب بوبجي خير منك. راح نموت، bye bye. فريزا وذنيا راحوا فيهم. شفت انا في الميكي بلي نموت، بصح كيفاه هذه مازال ما ماتش. mais فريزا مات ومازال ما مات. اختفى. علاه علاه. شو شعرك كيفاه ولا؟ شو كيفاه ولا؟ شعرك يشبه الحبة أناناس. يا أخي بهلول، يا أخي حاسب روحه Super Saiyan. لا ما على باليش، روح عندك وافي يرجع لك شعرك كيما كان. هيا روح démarrer. على ما ماتش يا بوفتيكو.